ممكن سؤال؟ حضرتك بتعمل ايه؟ بتلزق لوحه وما لقيتش غير المكان ده تلزق فيه لوحه. ايوه يا فندم. طب ده يعني واللوحه بتقول ايه؟ ايوه يا فندم. انا فين اللوحه؟ القصاص القصاص للي قتلونا بالرصاص. يا سلام. الثانيه بتقول لك اوه دبل فيس. هي لسه بتعمل حراميه. ايوه كويس. ايه خلاص.